انظروا، إنهما بوكويو ولولا. مرحبا بوكويو. أهلا. مرحبا لولا. أنتما تستمتعان بوقتكما، صحيح؟ لولا. طيفي. كرة. ما هذا يا بوكويو؟ جرو. نعم، إنها لعبة جرو. ما الذي على ظهر الجرو؟ أنتم، هلّا أخبرتم بوكويو ما الذي على ظهر الجرو؟ مفتاح. إنه مفتاح. نعم صحيح، هذا مفتاح. مفتاح لتشغيل اللعبة. أحسنت يا بوكويو. نعم، دور المفتاح لتعمل اللعبة. دوره أكثر. هذا يكفي. والآن ضع الجرو على الأرض. ها؟ شكله ظريف. هو. ها؟ إنه ينبح أيضاً. لعبة ظريفة حقاً. جرو. أظن أن لولا تريد أن تلعب معك يا بوكويو. يجب أن تدور المفتاح ثانية. حركاته رائعة، أليس كذلك؟ انظر يا بوكويو، لولا تقفز وتؤدي حركات جميلة أيضا. أحسنت يا لولا، حركة مذهلة. لا تحزني يا لولا. بوكويو، أحد أصدقائك حزين جدا. أنتم، هلّا أخبرتم بوكويو من الذي يشعر بالحزن؟ لولا حزينة. مسكينة لولا. انشغلت بلعبتك الجديدة يا بوكويو وأهملت لولا المسكينة، لذا هي حزينة. لولا. لولا، العبي معي. نعم،
أحسنت يا بوكويو. لولا. لا تقلقي يا لولا، يفضل بوكويو اللعب معك على اللعب مع لعبته الجديدة. يبدو هذا مسلياً. أحياناً علينا أن نشعر أصدقاءنا بالاهتمام كي لا يظنوا أننا أهملناهم، وسيكون عندئذ الجميع سعداء. مرحى لك يا بوكويو، مرحى لك يا لولا. إلى اللقاء والسلام ختام. ها هو ذا بوكويو وصديقاه، يبدو أنهم يبنون برجاً معاً. مرحباً بوكويو. أهلاً. مرحباً ليلي. مرحباً باتو. أحسنت يا ليلي. يتعاون أصدقاؤنا على بناء هذا البرج. ترى ما به باتو يا بوكويو؟ ما هذه الأصوات المضحكة التي يصدرها؟ أنتم، هل أخبرتم بوكويو ما قصة باتو؟ الفواق، لديه فواق. هذا صحيح، باتو يعاني من الفواق. فواق. لا تقلق يا باتو، الفواق ليس خطيراً، ولكنه مزعج. هل تريد أن تتخلص من الفواق يا باتو؟ ربما إن فكرنا جميعاً فسنعثر على طريقة تخلص باتو من الفواق. يبدو أن ليلي لديها فكرة. ما الذي تفعله ليلي؟ فهمت. تريد ليلي أن يحبس باتو أنفاسه. فكرة جيدة. هل جربتها يا باتو؟ حسناً، خذ نفساً عميقاً بعد أن أعد إلى 3. 1 2 3. أحسنت يا باتو، ستتخلص من الفواق هكذا. لم ينجح الأمر، مع أنها كانت فكرة جيدة. هل لديك فكرة يا بوكويو؟ ما الذي يفعله بوكويو؟ فهمت. أنت واثق بأن باتو سيتخلص من الفواق إن وقف على رأسه. ما رأيك يا باتو؟ هل جربت ذلك؟ حسناً، يبدو أن الأمر نجح هذه المرة. لم ينجح، مع أنها كانت فكرة جيدة أيضاً. ماذا يا ليلي؟ هل سيتخلص باتو من الفواق إن قفز على ساق واحدة؟ ما رأيك يا باتو؟ يبدو الأمر مضحكاً، ولكنه قد ينجح. ما رأيكم أن نقفز جميعاً على ساق واحدة مع باتو؟ كان الأمر يستحق المحاولة.
ماذا يفعل بوكويو الآن؟ فهمت. إنه يحبس أنفاسه ويقف على رأسه ويقفز على ساق واحدة في الوقت نفسه. هل ستجرب الأمر؟ هي أنتما، تعالا إلي. أريد أن أقول لكما سراً. أعرف طريقة تخلص باتو من الفواق، ولكنها مفاجأة ويجب ألا يعرف باتو بها. نستطيع التخلص من الفواق بأن نفاجئ المصاب بها. مثلاً قف خلفه وقل بو. بو. لا، ليس هكذا. تعالا. يجب ألا يشعر باتو بأنكما خلفه. يجب أن تكون هذه مفاجأة له. تختبئان. هذه فكرة جيدة. لم لم أفكر فيها؟ ولكن لدي فكرة جيدة أيضا. أنتم ساعدون وقولوا بو معنا. قولوا بو بعد أن أعد إلى 3. مستعدون؟ 1 2 3. بو. لا، لم ينجح الأمر. ولكن يبدو أن صوتنا حرك البرج. سيقع على باتو. باتو، انتبه. نجحنا. نعم، نجح الأمر. المفاجأة التي فاجأت الجميع خلصت باتو من الفواق. مرحى لتعاون الأصدقاء. مرحى لك يا بوكويو، ومرحى للفواق. إلى اللقاء. لا أصابني الفواق. نراكم قريبا. مرحبا بوكويو. أهلا. أخبرني، ماذا تريد أن نفعل اليوم؟ لدي فكرة. ما رأيك في أن نلعب بوكويو؟ بوكويو، ماذا جرى؟ أين اختفى بوكويو؟ هل بحثتم عنه معي؟ فأنا أحتاج إلى مساعدتكم. أهلا. ما هذا؟ هل رأيتم بوكويو؟ أنتم، هل أخبرتموني أين بوكويو؟ هذه يده. مرحبا. أنا سعيد لأنك عدت. والآن أخبرني يا بوكويو، ماذا تريد أن نفعل اليوم؟ نلعب. فكرة رائعة. لنلعب لعبة ممتعة. ولكن ماذا نلعب؟ فكرة. ما رأيك في أن نلعب لعبة بوكويو؟ ترى أين اختفى بوكويو الآن؟ ربما يكون هنا. لا أراه في أي مكان. انتظروا لحظة. ما هذا الشيء؟ هل هذا أنت يا بوكويو؟ إنه بعيد جدا. من الصعب أن أعلم إن كان هو. كيف سأعلم؟ ربما علينا أن نقترب منه. أنتم، أخبروني، هل هذا بوكويو؟ لا. صحيح، بوكويو ليس طويلا وليس له أشواك. أظن أن هذا نبات الصبار. هل ترون بوكويو في مكان ما؟ هل رأيتموه؟ أين هو؟ أنتم، هل أخبرتموني أين بوكويو؟ خلف الصبار. مرحبا. وأخيراً عثرنا عليك يا بوكويو. نظارة جميلة. والآن
ما رأيك في أن نلعب لعبة بوكويو؟ أرجوك عد. ترى أين اختفى بوكويو هذه المرة؟ هو ليس هنا وليس هنا أيضا. ترى أين هو؟ ما هذا؟ أين نحن الآن؟ أخبروني، هل تعلمون ما هذه؟ سمكة. نعم، سمكة لطيفة. أصدقائي، هل تعلمون أين نحن الآن؟ في البحر. هذا صحيح، نحن في البحر. انظروا إلى هذه السمكة الزرقاء الصغيرة. انتظروا لحظة، لهذه السمكة ذراعان؟ ليس للأسماك ذراعان وساقان. لا، أنت لست سمكة، أنت بوكويو. مرحبا. والآن بعد أن عثرت عليك أريد أن أسألك، ما رأيك في أن نلعب لعبة لا، أين اختفى الآن؟ ها قد وصلنا إلى الحديقة، ولكنني لا أرى بوكويو في أي مكان هنا. هل ترونه أنتم؟ ماذا؟ أنتم ترونه حقاً؟ أخبروني، أين ترون بوكويو؟ بين الأزهار. هذا صحيح، الأزهار ليس لها أقدام. مرحبا. أهلا يا بوكويو، أنت تعلم كيف تختبئ جيدا. مرحبا لك. والآن بعد أن عثرت عليك كنت أريد أن أسألك سؤالا، ما رأيك يا بوكويو في أن نلعب لعبة الاختباء والبحث؟ الآن فهمت، هذا ما كنا نلعبه طول اليوم. لعب بوكويو كثيرا اليوم، والآن حان وقت نومه. نوما هانئا يا بوكويو، إلى اللقاء، نراكم قريبا. ها هو ذا بوكويو، انظروا إليه. ترى ماذا يفعل؟ مرحبا بوكويو. أهلا. أنتم، هل تعلمون ما الذي يفعله بوكويو؟ يقرأ. هذا صحيح، إنه يقرأ على الطبل ويصدر ضجة كبيرة. نعم، قرع الطبل ممتع جدا. صوت جميل، ولكنه مرتفع جدا يا بوكويو. أجل، مرتفع جدا يا بوكويو. بوكويو، بوكويو. نعم، صوت الطبل كان عاليا يا بوكويو. صوت عال. نعم، عال. ربما يجب أن... بوكويو، سأريه لرفاقي. انظري، طبل. بوكويو، بوكويو. أظن أن العصفورة النعسانة كانت نائمة. لا أظنها تريد أن تستمع إلى صوت الطبل الآن. لندعها تكمل نومها ونذهب يا بوكويو.
هذه ليلي. حركاتها رشيقة وجميلة جداً. يا إلهي، هل أنت بخير يا ليلي؟ بوكويو؟ لا أظن أن ليلي تريد أن تستمع لصوت الطبل الآن. إنها تتمرن على حركاتها مع الإيقاع. باتو طبل طبل. باتو بوكويو، يبدو أن باتو أيضاً لا يريد أن يستمع إلى صوت الطبل الآن. بوكويو، انتظر. أظن أن بوكويو منزعج قليلاً. بوكويو؟ بوكويو؟ أعلم أنك تريد أن تقرع الطبل أمام أصدقائك، ولكن أحياناً يكون الأصدقاء مشغولين ولا يرغبون في فعل الشيء نفسه الذي تريده في الوقت الذي تريده. ولكن إن انتظرت حتى يفرغوا من أعمالهم فأنا واثق بأن طبل. نعم، أعلم أنك تريد أن تقرأ على الطبل. لم لا تسمعني صوت طبلك؟ لا أحد هنا قد ينزعج، أقصد يعجب بصوت طبلك. انظر يا بوكويو، من جاء إلى هنا؟ بوكويو، هل لا وقفت قليلاً عن قرع الطبل؟ أظن أن أصدقائك جاءوا ليقرأوا على الطبول معك يا بوكويو. ليلي، باتو طبل. نعم، لا شيء أجمل من اجتماع الأصدقاء وقرع الطبول بقوة. وكما أقول دائما، الأشياء الجيدة تحدث لمن يصبر وينتظر. مرحى لك يا بوكويو، إلى اللقاء، نراكم قريبا. انظروا، إنهما بوكويو وليلي، يبدو أنهما ذاهبان للتنزه. مرحبا بوكويو، مرحبا ليلي. ليس هناك ما هو أجمل من ركوب سيارة أو دراجة مع الأصدقاء في يوم مشمس وجميل. ما هذا؟ يبدو أن النزهة اللطيفة في هذا اليوم المشمس الجميل ستتحول إلى سباق بين بوكويو وليلي. وها هو ذا باتو. إلى أين ذهب؟ إنه هنا. فهمت. يبدو أن باتو يريد أن يقيم سباقاً حقيقياً لبوكويو وليلي. هيا يا أصدقائي، دعونا نتابع ما سيجري في السباق بين بوكويو وليلي ومن سيكون الأسرع بينهما. أظن أن باتو يريد أن يبدأ السباق. باتو، هل تعلم ما يجب أن تقوله ليبدأ السباق؟ حسناً، سأخبرك. يجب أن تقول استعداد.
وماذا تقول بعدها يا باتو؟ لا تعلم؟ يبدو أن باتو لا يعلم ماذا يقول. أنتم، هل ساعدتم باتو ليبدأ السباق؟ هيا دعونا نعلن بدء هذا السباق. استعداد؟ انطلاق! انطلق المتسابقان. انظروا إليهما وهما يسيران بسرعة. إنهما متقاربان كثيراً. وأظن أنهما أيقظا العصفورة النعسانة. انظروا، يبدو أنها قررت الانضمام إلى السباق. إنها بطيئة جداً. ليلي تسبق بوكويو. ما هذا؟ ما الذي جرى؟ علقت دراجة ليلي بالتراب. وها هو ذا بوكويو ينطلق بسرعة تاركا ليلي المسكينة عالقة بخسارتها، أقصد بالتراب. انتظروا لحظة، يبدو أن ليلي لديها فكرة. ترى ماذا ستفعل؟ ستسحب نفسها خارج التراب. اسحب يا ليلي، هيا. نجحت ليلي. وها هي ذي تنطلق بسرعة. أحسنت يا بوكويو، أنت أسرع من الجميع. يبدو أنك تأخذ استراحة قصيرة، صحيح؟ ماذا أرى؟ غريب. ماذا تأكل يا بوكويو؟ مثلجات. تأكل المثلجات في منتصف السباق؟ هل يعني هذا أنك واثق بأنه لن يسبقك أحد حتى تأكل المثلجات في منتصف السباق؟ ليلي في المقدمة. بوكويو، عليك أن تسرع إن أردت أن تفوز. وها هو ذا بوكويو ينطلق بسرعة كبيرة وخلفه العصفورة النعسانة. وصل بوكويو إلى جانب ليلي. من سيفوز بينهما؟ هذا ممتع. ها؟ لا، ما الذي جرى؟ يبدو أن السيارة والدراجة قد كسرتا قبل وصولكما إلى خط النهاية بقليل. ترى كيف سينهي بوكويو وليلي السباق بعد أن كسرت السيارة والدراجة؟ لنفكر قليلاً. ترى هل هناك طريقة يستطيعان بها أن ينهيا السباق معاً؟ انظر يا بوكويو، لا يزال لديك نصف سيارة، وأما ليلي فلديها نصف دراجة. هل نستطيع فعل شيء بنصف الدراجة والسيارة؟ أنتم، هل أخبرتم بوكويو وليلي كيف يستطيعان أن ينهيا السباق؟ معا، اجمعا القطعتين معا. نعم، إن جمعتما القطعتين معا فستنهيان السباق معا. فكرة ذكية. انظروا يا أصدقائي، صنع بوكويو وليلي مركبة جديدة. ممتاز. يوهو! يبدو أنكما فزتما بالسباق معا. أحسنتما. حسناً، يبدو أن العصفورة النعسانة هي الفائزة. حسناً، لا بأس. ليس مهماً من يصل إلى خط النهاية أولاً، ولكن المهم أن نستمتع بالسباق وأن نساعد بعضنا بعضاً لنصل إلى النهاية معاً. مرحى لك يا بوكويو. إلى اللقاء في حفظ الله. مرحباً بوكويو. أهلاً. ماذا ستفعل اليوم؟ ولم تركض بسرعة؟
يا لهذه القلعة الجميلة التي بنتها ليلي. ما رأيك؟ أليست رائعة يا بوكويو؟ ما الأمر يا ليلي؟ هل هناك مشكلة؟ فهمت. لم تكتمل القلعة. بوكويو، هل تستطيع أن تعلم ما الشيء الذي ينقص قلعة ليلي؟ أنتم، هل تستطيعون أن تساعدوا بوكويو وتخبروه ما ينقص قلعة ليلي؟ العلم! إنه العلم! هذا صحيح. تحتاج القلعة إلى علم. ما بها ليلي؟ ترى ماذا تريد؟ أظن أن ليلي لا تريدك أن تلمس القلعة في غيابها يا بوكويو. وأيضاً تريدك أن تحرس القلعة حتى لا يلمسها أحد آخر. لا تلمس. نعم، هكذا. أنا واثق بأنك ستحرس القلعة جيداً. لا تلمس، لا تلمس. لا تلمس. المس. هذه لولا. لا تلمسي. فيما تفكر يا بوكويو؟ إنه باتو. باتو، لا تلمس. لا أظن أن باتو مهتم بلمس القلعة. لا تلمس. لا تلمس. لا يا بوكويو، يجب ألا تفعل ذلك. أنتم، هل تستطيعون أن تخبروا بوكويو ما قالته ليلي؟ لا تلمس. أظن أن بوكويو يريدنا أن نرى شيئاً. لننظر. ما هو يا بوكويو؟ لا أرى شيئاً. بوكويو، ما الذي فعلته؟ هل ترى ما سببته يا بوكويو؟ حسناً، أظن أن هناك أحداً ما يجب أن يقول شيئاً. أليس كذلك بوكويو؟ أنت ذا يا بوكويو. ليلي، لقد لمست. أنا آسف.
بوكويو، اعترفت بخطئك واعتذرت، والآن تساعد ليلي كي تفرحها. أنت ولد مهذب. أحسنتما، أعدتما بناء القلعة، وهي الآن أجمل مما كانت. مرحى لكما. ليس هناك ما لا يمكن إصلاحه، ولا سيما بعد أن نعترف بخطئنا. إلى اللقاء يا أصدقاء. مرحبا بوكويو. أهلا. ما الذي تفعله؟ لم تنظر إلى الأرض؟ آثار أقدام. ترى لمن هي؟ إنها صغيرة وزرقاء. نعم، عرفت. انظروا إليها، إنها بحجم قدمي بوكويو تماماً. أنتم، هل أخبرتم بوكويو من ترك آثار الأقدام هذه؟ بوكويو. قدما بوكويو تركت الآثار. صحيح، بوكويو، أنت تتبع آثار قدميك. ما هذا؟ انظر، آثار أقدام جديدة، ومن تركها خلفه لا يرتدي حذاء. أمر آخر، هناك علامات مخالب صغيرة. ترى من ترك آثار الأقدام هذه خلفه؟ هل تعرف يا بوكويو؟ هل هي آثار قدميك يا بوكويو؟ أنتم، هل أخبرتم بوكويو من الذي ترك آثار الأقدام هذه؟ آثار كلب. آثار لولا. أحسنتم، إنها آثار أقدام لولا. أترى يا بوكويو، أحياناً نترك خلفنا آثاراً شكلها يشبه شكل أقدامنا، مثلاً عندما نسير على رمل الشاطئ. هذه آثار أقدام غريبة وغامضة. ترى من ترك آثار الأقدام الغريبة والغامضة هذه؟ مدورة. نعم، هذه الآثار مدورة. كبيرة. صحيح، إنها كبيرة أيضاً، أكبر بكثير من آثار قدميك يا بوكويو. آثار قدم مدورة وكبيرة. ترى آثار أقدام من؟ بوكويو، هل تعرف الذي ترك خلفه هذه الآثار؟ أنتم، هل أخبرتم بوكويو من ترك هذه الآثار؟ ليلي. نعم صحيح، إنها آثار أقدام صديقتنا ليلي. مرحبا ليلي. لديك قدمان كبيرتان جدا يا ليلي. وها هو ذا صديقنا باتو، يرتدي فواشة حمراء وخفاش سباحة أزرق. باتو، هل أنت ذاهب إلى البحر لتسبح؟ ما هذه الآثار الغريبة؟ كبيرة. نعم، من ترك خلفه هذه الآثار له قدمان كبيرتان جدا. إنهما أكبر من قدمي ليلي. إنه أحد ما لديه قدمان ضخمتان زرقاوان، وهو بلا شك ليس كلبا وليس فيلا، ولا هو ولدا صغيرا. إنه لا يشبهك يا بوكويو. ترى من يكون صاحبها؟ إنه وحش.
لا يا بوكويو، لا أظن أنه وحش. بوكويو؟ بوكويو، إن نظرت جيداً إلى الآثار. بوكويو، أعلم أنك تظن أنها آثار وحش كبير، ولكن لا تقلق، لا داعي للخوف. انظروا، هذا غريب، أليس كذلك؟ تظهر الآثار خلف باتو. هل عرفت يا بوكويو الذي يترك هذه الآثار خلفه؟ أنتم، هل أخبرتم بوكويو بالذي يترك آثار الأقدام المخيفة تلك؟ باتو! إنه باتو! باتو! كانت تلك الآثار المخيفة آثار باتو الذي يرتدي خف السباحة الأزرق. أحسنت يا بوكويو، فقد اكتشفت أن الوحش المخيف هو صديقنا باتو. مرحبا لك يا بوكويو، إلى اللقاء في أمان الله. الجو حار جدا في عالم صديقنا بوكويو. انظروا، إنها ليلي، إنها تحاول تبريد نفسها قليلا. مرحبا ليلي. أخبريني يا ليلي، هل رأيت بوكويو في مكان ما اليوم؟ غريب، ظننت أنه يحب الخروج في يوم حار كهذا. قد يكون مع باتو. إلى اللقاء يا ليلي. وهذا باتو، إنه يحاول تبريد نفسه بشرب عصير بارد. باتو، أخبرني، هل رأيت بوكويو اليوم؟ آسف يا باتو، ولكن لم أفهم. هل قصدت لا أم نعم؟ آسف، ولكن ردك غير واضح. هل تقصد أن تقول... حسناً، أظنني فهمت. سأتابع البحث. آسف لإزعاجك يا باتو. ترى أين بوكويو؟ وأخيراً عثرت عليك. مرحباً لولا، مرحباً بوكويو. أهلاً. انظروا، زهرة بوكويو الموسيقية. زهرة موسيقى. يحب بوكويو زهرته الموسيقية كثيراً. هل تعلمون يا أصدقائي أن بوكويو هو الوحيد الذي لديه زهرة موسيقية في العالم كله؟ يبدو أنه فرغ من الماء. موسيقى. نعم، سنفرح عندما نسمع ألحان الزهرة الموسيقية. كيف ستسقي زهرتك الموسيقية وتجعلها تعزف إن كان الإبريق فارغاً؟ أنتم، هل ساعدتم بوكويو؟ أحضر ماء أكثر. ماء أكثر. يبدو أن الماء في الصنبور جف من الجو الحار. المهم أنك ملأت الإبريق بما يكفي لتسقي الزهرة. الزهرة. مسكين باتو، يبدو أنه عطشان. بوكويو، هذا لطف منك، صببت الماء لباتو. أحسنت. الزهرة.
ترى ماذا تفعل ليلي؟ فهمت. إنها تريد أن تأخذ حماماً بارداً ينسيها الحر، صحيح؟ تحب الفيلة أن تأخذ حماماً بارداً في حر الصيف. ما هذا؟ لم يبقى ماء في الصنبور؟ مسكينة ليلي، لن تستمتع بحمامها البارد. أنت ولد لطيف يا بوكويو. أحسنت، أسعدت ليلي كثيراً. ولكن اترك ماء من أجل الزهرة. لا، يبدو أن بوكويو استعمل الماء كله في مساعدة صديقيه. لم يبقى ماء لزهرته. لا تقلق يا بوكويو، أنا واثق بأن أحداً ما سيساعدك. لا شك في أن المساعدة في طريقها إليك. أنتم هلّا أخبرتم بوكويو من الذي سيساعده؟ باتو وليلي. شكراً لكما يا باتو ويا ليلي. أرجو أن يكون الماء كافياً للزهرة. إزهار موسيقى. رائع. وكما أقول دائماً، عندما يتعاون الأصدقاء تظهر أمور جميلة غير متوقعة. مرحى لك يا بوكويو. إلى اللقاء، نراكم قريباً. مرحباً بوكويو. أهلاً. ماذا ستلعب اليوم مع ليلي يا بوكويو؟ فهمت. ستمثلان أنكما تعملان في مطعم. جميل. تضع ليلي قبعة على رأسها، يعني أنها ستؤدي دور الطاهية. إذن يا بوكويو، أنت ستؤدي دور النادل. والآن ينقصنا زبون. نريد أحداً ما يستطيع أن يؤدي دور زبون جائع. ولكن من؟ أظن أن بوكويو يحتاج إلى قليل من المساعدة. أنتم، هل ترون أحداً ما يمكنه أن يؤدي دور الزبون الجائع في مطعم بوكويو وليلي؟ باتو. باتو. أهلاً بك باتو في مطعم بوكويو الخيالي. تفضل واجلس. انظر إلى قائمة الطعام. معكرونة بالدجاج. تبدو شهية جداً، أليس كذلك؟ ماكرونة. ما الأمر؟ يبدو أن باتو لم تعجبه المعكرونة الخيالية. فاكهة للتحلية؟ برتقالة لذيذة. يبدو هذا شهياً، صحيح؟ برتقالة.
هل هذه برتقالة؟ كرة مطاطية؟ ما هذا؟ يبدو أن باتو غاضب جداً. لما أنت غاضب باتو؟ أنت جائع حقاً. ولكن باتو، هذا ليس مطعماً حقيقياً. نعم، إنه مطعم خيالي يا باتو. هذه لعبة لا أكثر. هل فهمت الآن؟ مسكين باتو، كان يظن أنه سيحصل على طعام يسد جوعه. مؤسف أنه ليس لدينا طعام حقيقي من أجل باتو. إنه حقا جائع. كعكة حقيقية؟ فكرة رائعة. أحسنت يا ليلي. بوكويو، أسرع وأخبر باتو. كعكة. عاد باتو. مرحبا صديقي الغاضب. تفضل بالجلوس وكل هذه الكعكة. باتو، لا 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 يا باتو، لا لا لا، أرجوك لا تفعل. بوكويو، يظن باتو أن الكعكة غير حقيقية. أخشى أن يوقعها. ماذا نفعل؟ لدي فكرة. أنتم ساعدونا. هلا أخبرتم باتو بأنها كعكة حقيقية؟ الكعكة حقيقية. وقعت الكعكة على وجهه. هل أنت بخير باتو؟ يبدو أن باتو راض عن الخدمة في مطعم بوكويو. مرحى لك يا بوكويو، ومرحى للكعكة الشهية. نراكم قريبا. ليلة هادئة وجميلة. النجوم اللامعة تملأ السماء. إن أصغيتم جيدا يا أصدقائي فستسمعون صوت تلألؤ النجوم. هل سمعتموها؟ نعم، حان موعد النوم، وذهب أصدقاؤنا ليناموا، لولا وباتو. وهذان أيضا بوكويو وليلي. مرحبا بوكويو، مرحبا ليلي. أهلا. يبدو أن بوكويو وليلي يشعران بالنعاس وسينامان أيضا، وهما يستمعان إلى صوت النجوم. ما الذي يجري؟ لا يبدو الأمر جيدا. بوكويو، ليلي، هل تعلمان ما هذا؟ وأنتم يا أصدقائي، هل لا أخبرتم بوكويو وليلي ما هذا؟ هذا نجم. نجم.
هذا جميل يا ليلي، ولكن هذا النجم قد وقع من نعم، حركات مذهلة، ولكن مكان هذا النجم في السماء. انظرا. ماذا نفعل يا بوكويو؟ الأفضل أن نشرح الأمر جيداً لليلي كي تعيد النجم إلى مكانه. إنها هناك. ليلي، إلى أين؟ يا إلهي. بوكويو، لنسأل باتو، أظنه رأى ليلي. باتو، ليلي. ترى أين تختبئ ليلي؟ أظن أن بوكويو لا يراها. أصدقائي، هلّا أخبرتم بوكويو أين ليلي؟ فوق الشجرة. أها، ليلي. عصفور صغير مسكين. ما المشكلة؟ ألا تستطيع النوم؟ ما بك؟ مسكين. أظن أن العصفور النعسان الصغير لا يستطيع النوم لأن صوت تلألؤ النجوم توقف بعدما وقع النجم. أظن أن كل أصدقائنا لا يستطيعون النوم بلا سماع صوت تلألؤ النجوم. فهمت ليلي الأمر، وهي الآن تريد أن تودع النجم. أعلم أن هذا صعب عليك يا ليلي. شكراً لك. كيف سنعيد النجم إلى الأعلى؟ فهمت. سنستعمل المركبة الطائرة. انتبه يا بوكويو. جيد، عاد إلى مكانه. أحسنتم جميعاً. والآن يستطيع الجميع أن يستمتعوا بالنجوم ويستمتعوا بصوتها. ألا يفرحك هذا يا ليلي؟ مرحى لك يا ليلي، ومرحى لبوكويو. تصبحون على خير وأحلاما سعيدة.